لا، ما ببغداد ما يتزوجون اثنين ليش؟ وثلاثة، قليل، كلش قليل. والله اللي يتزوج اثنين هذا ملك. ليش عود؟ مدلل خواله. مدلل خواله؟ ايه. إيه، زين انت كم واحدة متزوج؟ انا ها. بدل، كم واحدة متزوج؟ وحيدة وماتت خطية. لا، شكو تريد تتزوج اثنين وثلاثة؟ مو هذا وقت شباب، هسه انا شيبيت بعد ما انقبل. بوقتها ليش ما سويتها؟ فقر، ما عندي فلوس. فقر. زعل، شلون المصيبة هاي؟ يا هو المصيبة، أني لو من المصيبة؟ المصيبة أنت، ليش أنت الدرة؟ ما خليك ترحين، أوديك للقاضي، أنت مالك وتبكي. هذا محظي، هذا محظي. زين ما الموقف. شبيك؟ يعني من فرحة جربوش.